ليك طريق سؤال. ايه تفضل. دخلك الناس يلي خلقوا بال 1950، ايه؟ اليوم قد ايه صار عمرهم مثلا؟ حسب. حسب شو؟ حسب اذا ليك، اذا رجال بيكون صار عمره 52 سنة، بس اذا مرة الله بس بيعرف. ايه.